أنا أريج من سوريا مدينة حمص. كنا عايشين بأمان. صحيح كنا عائلة كبيرة، أنا وسلايف وبيت حمايش، كنا شي 20 ولد مع مرة ورجال وهيك، بس الحمد لله كنا عايشين مبسوطين ومرتاحين لحد ما صارت الأحداث وطلعنا من بلدنا بسبب القصف والطيران. خفت على أولادي وعلى زوجي وطلعنا. سجلنا لمنطقة ضلينا فيها كم شهر، كمان صار في طيران. طلعنا من هالمنطقة رحنا على مخيم الرفاع على حدود الأردن. ضلينا باركين بخيمة سنتين، لا مي لا كهرباء لا تدفئة لا كلمة العالم لا مي مثل العالم. بس الحمد لله رب العالمين. صحيح كنا عايشين بخيمة بس مع أولادي وزوجي الحمد لله كنا مبسوطين. بعد هاي السنتين عمرنا هيك بيت صغير على ايدينا، يعني انا وزوجي واولادي عمرنا. اجت احدى السنين مطره قويه وقع الحيط المطبخ وحيط الغرفه. بعدين لقيت بدنا نضلنا نستحمل هيك، ضلينا 4 سنين. طلعنا من المخيم ركبان، بدأت قصة نزوح ثانية. جينا على تركيا، ضلينا على حدود 2 شهر ونحن من مهرب لمهرب نحاول، وكان الطريق كتير صعب لأنه في أولاد صغار ما كان نقدر نستطيع نفوت. بعدين إحدى المحاولات ونطيت من على الحيط وتكسرت رجلي. ضلينا عند المهرب فترة طابت رجلي وتحسنا. ومع هيك ما مشى الحال إلا دينا مصاري وبعنا كل ذهبنا الحمد لله رب العالمين. لحد الآن لسه علينا دين من الفوتة، صارنا 1.5 سنة فايتين. هون الحمد لله عايشين بأمان، بس لحد الآن ما تحسنت أمورنا. أولادي لحد الآن ما حطيتهم مدارس مشان الكمالك، ما عم يمشي الحال النقل. والطبابة كمان لحد الآن ما أخذتهم على مستوصفات ولا على مشافي. بدنا بس إنه ننقل الكمالك مشان يمشي الحال. إن شاء الله يمشي الحال، بس هون مبسوطين ومرتاحين. على الأقل في مي، في كهرباء، في تدفئة. وأهم شيء أحلى لحظة بعد كل هالعناء اللي نسيتها إن شفت أهلي بعد 5 سنين من حالة النزوح، من حالة الحرب. شفته بخير وسلام الحمد لله رب العالمين. وأسوأ لحظة إني دشرت بيت ودشرت بلدي، بس نقول الحمد لله رب العالمين.